اهلا وسهلا الميمات، اهلا وسهلا صحاباتي الزوينات، يا احلى ويا اغلى متتبعات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا معايا هذا الفيديو. فين وصلتوا في التحضيرات ديال العيد؟ كاين شي حداقه، كاين شي شهيوات، كاين شي جري عليا نجري عليك؟ ايوا الحمد لله اللي يوصلنا ليه على خير وبخير ان شاء الله. وتنبغي نقول لكم عواشر مبروكه، يدخل عليكم بالصحه والسلامه وباش ما كتمنوا يا ربي في حياتكم نتوما ووالديكم ووليداتكم ورجالكم وكاع معز عليكم. ايوا مبقايا الحدقات والو ان شاء الله، بقى تقريبا هكا واحد النهير. ايوا اش غادي نديروا؟ هذا هو العيد، ضروري نجري عليا ونجري عليك والحداقه والنشاط والتاويل. المهم اليوم فيديو جديد ونهار جديد، كله طاقه وكله حماس وكله حيويه ان شاء الله، روتين تحفيزي. ولكن قبل ما نبداو بكلامنا بالصلاه على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هنا كتشوفوني باديه في الثلاجه يا البنات، ضروري ما كايناش شي مراه حادقه مغربيه فاش كيوصل العيد الكبير ما كديرش هذا الروتين، هذا ضروري. انا خليت الثلاجه هي اخر حاجه باش هكا تبقى ليا نقيه. راه كتبان لكم تما البوطاجي عامر، عرفتي خويت الثلاجه كامله. ضروري البنات فاش كيقرب العيد كما قلت لكم الثلاجه، لان كنحتاجوها كالخضيره، كنحتاجو الكونجيلاتور للحم، فضروري كنخويو الاكثريه فاش كنجبدوها كنلقاو فيها غير التخربيق، هذه لاويه، هذه ما صالحاش، هذه ما كايناش، هذه. فضروري هكا كنقيوها ونمسحوها باش كما قلت لكم كنديروا فيها ديك البركه ديال الحيمه، داك الشيء كنقيقي وباش كتكفينا يعني كنستفو. كما قلت لكم انا شحال حاجه من خويتها من الكونجيلاتور، يعني بقات ليا من رمضان ما كندير بها حتى شي حاجه، غير جالسه معرمه ليا تما وصافي. خلاص راه عندي الفريغو، راكم شفتوني كنت شريته، انا هنا جالسه خدامه واسماعيل جالس كيضحك عليا واقف عليا تما في الكوزينه. داك علاش تشوفوني مره كنهضر كيلعب بيا بوحديتي. كما قلت لكم خديتها البنات الفريغو صافي، حتى هو راني غسلته خلاص، ما كنتش شاركته معكم باش ان شاء الله هكا نهار الاثنين ان شاء الله. هاد الروتين صورته لكم نهار الحد باش نهار الاثنين ان شاء الله غنشعلو. ايوا صافي هادشي اللي كاين هنايا البنات. دوزت على الثلاجه، درت لها هكا ديك الحلفه ديال الماعن ودرت لها شويه ديال الماء وشويه ديال الصابون ونقيطه ديال الجافيل، ما كثرتش الجافيل لانه كيصفر الثلاجه. صافي غسلت بها هكا الفريغو، غسلت بها هكا الثلاجه، ونايا دزت كنشللها بالماء باش تحيد لي هكا ديك الرغوه. هاد الباب راه رشيت عليه الماء وصافي، وكندير هكا داك الزويف وكنمسح به حتى كتحيد ليا ديك الرغوه. خلاص دوك الطاجيرات ودوك اللعيبات ودوك البواطات وداكشي ديال الثلاجه دوك حيدتهم باش غادي نغسلهم. هذوك عاوتاني خصهم نهارهم بوحديتهم. هكا انا هاد التنظيف هذا ديال الثلاجه راه كنديرو كل شهر، يعني كل شهر كنديرو باش هكا التليجه كتبقى نقيه. دابا في الصراحه عندي مكارفصه، ما نكذبش عليكم، عندي مكرفصه ند المعقول. صافي من بعد ما مسحت تما الثلاجه لتحت حتى هنايا دز غادي نمسح الفوق، وخلاص راني طافياها، راني محيده لها البريز. هنايا مسحتها هكا بالزويف، ومن بعد غادي ندوز ندير لها هكا فوطه اللي تكون ناشفه وكنرش عليها شويه ديال الخل الابيض. ضروري راكم عارفين كيحيد الميكروبات، كيحيد الجراثيم، وكيحيد حتى ديك الريحه هكا اللي كتبقى ديال الجافيل في الثلاجه. واخا كما قلت لكم ما كثرت الجافيل، درت غير نقيطه، ولكن انا ضروري يعني هكا التنظيف اليومي كل سيمانه فاش كنتقدر كنمسحها غير بالخل، لان الثلاجه اللي كانت عندي في الاول الصراحه خرجت لي على الثلاجه ردتها لي صفراء. بالنسبه للبنات اللي كيقولوا لي شاركي معنا لا مارك ديال الثلاجه ديالك، راه سميتها البنات سامسونج، وخرجت لي غزاله ما شاء الله، كتبرد واحد البروده اللي ما نكذبش عليكم صراحه زويونه، خرجت لي غزاله. راكم عارفين لا مارك ديال سامسونج و ال جي كتكون يعني ماركه اللي مزيانه. وبالنسبه للثمن ديالها خديتها ب 120 الف ريال. المهم بزاف البنات اللي قالوا لي هضري عليها، انا زعما انا قلت لكم شنو كاين. صافي من بعد ما مسحتها من الداخل هنايا دزت على برا، مسحتها بداك غير داك البرودوي داك ديال البوطه، داك اللي كنمسحوا به البوطه ديال داك الديغريسون، وصافي باش هكا حيد ليا الليدام وداك الشيء. وصافي هنايا البنات دزت باش غادي هكا غسلت الثلاجه وداك الشيء. هنايا دزت باش غادي نغسل دوك لي زاكسيسوار ديالها. انا في الصراحه البنات دخلتهم للدوش لان كيبغيو اتساع وتيبغيو الحكان وتخوي عليهم الماء. الا حطيتهم يعني فوق البوطاجي غادي تكرفس ليا الكوزينه وتنبقى كندحس معاهم. فقلت غادي ندخلهم هنايا للدوش، وزعما راه شي حاجه اللي عاديه، مساله عاديه ما فيها زعما حتى شي حاجه ولا حتى شي مشكل. لان كيف ما قلت لكم داك المجر كبير هاد الزاجات، فخصني نيت نحكم ونهردهم. هنا راني دايره الصابون هكا داك اوني ودايره معاه جافيل، ضروري جافيل لان التنظيف العميق ديال الثلاجه راه خصها نيت الهريد التيدو جافيل. وقلت هنايا غندخلهم يعني من الاحسن هكا للدوش وصافي، وغادي نشللهم هنايا. صافي غنسالي وغندوز هكا واحد السيقه للدوش. هنا صافي غير دوزت عليهم الصابون، بديت كنشللهم
منهم الحاجه اللي شللتها كنعطيها لاسماعيل، كنمدها له من الباب كنعطيها له. في الصراحه درناهم في البالكون، ما عندي البالكون دايره فيه الشبيك وداك الشبيك مضيق يعني كنحط فوقو اللي بغيت. ستفهم ليا تما في الشبيك مزيان حتى تقطروا على خاطرهم. عاد ديك الساعه دوزتهم هكا غير واحد المسيحه ورديتهم هكا للثلاجه يعني لبلاصتهم، وهكا كتبقى تليليجه كيف ما قلت لكم نقيه باش هكا فاش كنجيو نحطوا اللحم وداكشي كتعرفي كل حاجه في بلاصتها. انا لهاد الفريغو ديال الثلاجه خليت فيه غير داكشي د القزبور المعدنوس مطيشه اللي طاحنه، المهم داكشي اللي كنستعمل انا. اما اللحم ان شاء الله غادي نديرو في داك الفريغو اللي شريت باش هكايا ما غاديش نبقى ندوخ. ايوا صافي هادشي اللي كاين الغزالات. انا واقيلا انا اللي بقيت معطله كنغسل هكا الثلاجه، نتوما واقيلا كلشي حيدها، واللي مازال ما حيداتش ثلاجتها ومازال ما غسلاتهاش. ونوضي يا اختي تفرجي في هذا الفيديو، نوضي حيدي لي العكز والخمول، ونوضي تقادي تنتيا مع كتليليجه ديالك. فضروري اكيد كنقيوها وهذه يعني عاده من عاداتنا، راه ضروري فاش كيكونوا هكا العواشر كنوضوا كنقيو الركاني وكنخملوا ديورنا ونغسلوا هكا الثلج. ايوا صافي المهم هذا الشيء اللي كاين البنات. المهم هنايا غادي نكمل ان شاء الله باش نرد كل حاجه لبلاصتها. خلاص راه جاب لي اسماعيل التقديه وقلت ما غادي نردها ان شاء الله حتى غادي نقاد هكا الثلاجه ونقيها مزيان. صافي من بعد البنات فاش غادي نسالي ان شاء الله غندوز نصاوب معكم واحد الكيكه اللي كتجيب الليمون غزاله. دابا غنبقى نخدم معكم هكا الكيكات باش تاخذوا هكا افكار العيد، شي حاجه اللي عاديه وبسيطه وفي متناول الجميع ديال الناس الدراوش، ماشي شي حاجه اللي غاليه. كيكه اللي قلت لكم غزاله كتجي رطبه ومفشفشه وبمقادير اللي بسيطه، ديروها هكا لصباح العيد ان شاء الله. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات. المهم غادي نكمل هادشي هذا ديالي، انا كنغسل وكنمد لاسماعيل، انا كنغسل ومد اسماعيل ونكمل ان شاء الله وهانتوما معايا. وصافي البنات هنايا من بعد ما غسلت هكا التليليجه ديالي ونقيتها وخليتها تنشفات، رديت لها هكا البريز قلت لكم البريز، رديت لها البريز وصافي وستفت الخضيره ديالي. وهنايا غادي نسد التليليجه وخلاص راه جمعت الكوزينه داك الروينه اللي كانت وداك الشيء. هنا غندوز باش نصاوب معكم الكيكه بالليمون. بالنسبه للمقادير عندي 4 ديال البيضات يكونوا كبارين، انا عندي هنا صغيورين داكشي علاش درت 5. هي الا كانوا كبار غديروا 4. عندي ساشي ديال الفاني، 3 ديال الخمارات حمر من وزن 8 غرام، قشره ديال الليمونه تكون كبيره، كاس ديال الزيت، كاس ديال السكر سنيده، وعلبه ديال الياغورت بالنكهه ديال البنان. ضروري تركزوا على هذه المساله باش يجيكم مذاق زوين. البنان وجوج كيسان ونص ديال الدقيق ومعلقه كبيره ديال الكاكاو. كيجي المذاق ديالها والله يا البنات الا فن، واخا كيكه عاديه كتجي غزاله ورطبه. هانتوما ما غتشوفوا معايا كلشي على عينيكم. هنايا خدمت دوك 4 ديال البيضات، درت ليهم قبيصه ديال الملحه، ساشي ديال الفاني، كاس ديال السكر ديال سنيده. اهم حاجه باش تنجح لكم الكيكه وتجيكم رطبه وطالعه واسفنجيه، ضروري تطربوا البيض والسكر سنيده حتى كيضاعف الحجم ديالهم وما كيبقاش داك القوام خفيف، كيولي داير بحال شي كريمه بحال مرغوي وكيرجع ابيض. ضروري من هذه المساله، ضروري في الاول تطربوا راه تقريبا انا هنايا طربت شي 8 دقائق وانا جالسه غير مع البيض.
باش هكا كتنجح معكم الكيكه ان شاء الله. وضروري يكون البيض بحراره المطبخ، ما يكونوش جابدينهم من الثلاجه. ضانون حتى هو يكون بحراره المطبخ باش هكا ما كتهبط لكمش الكيكه ديالكم. هنا من بعد ما خلطت الخليط وضاع في الحجم ديالو كيف ما كتشوفوا، رجعوا فيه دوك الفقاعات. غادي نزيد هنايا قشره ديال الليمونه اللي غسلت هكا الليمونه مزيان وحكيتها، الليمونه اللي تكون كبيره. ومن بعد غادي نزيد كاس ديال الزيت. الكاس ديال الزيت ما كنجيوش ونخويو دقه واحده، كنزيدوه على شكل دفعات، كنزيدوه هكا شي شويه بشويه شويه بشويه حتى كيدخل لينا في الخليط، باش هكا كنبقاو محافظين على داك البيض انه مازال طالع، يعني باش ما كينزل ليناش، كنبقاو محافظين على داك القوام ديالو. وهنايا العبار عندي بكاس ديال العنبه، ولا عبروا باي كاس عندكم، المهم ما يكونش كاس ديال اتاي اللي صغير. صافي هنايا من بعد ما كملت داك الزيت، هانتوما كيف ما كتشوفوا القوام ديالها راه مازال يعني طالع. هنايا غادي نزيد علبه ديال دانون من وزن قلت لكم من وزن بنكهه البنان. ضروري ما ديروش ديك الفاني، غادي ديروا ديال البنان لان هي اللي كتعطي واحد المذاق اللي زويون. وصافي وكنبقاو هكا مستمرين في داك الطراب الكهربائي. من بعد باش ما كيتخلط لينا، فاش غنبغيو نزيدوا الدقيق والخمارات غنحيدوا هاد الطراب الكهربائي وغنديروا غير الطراب هكا عادي. هنايا غادي نزيد 3 ديال الخمارات، غادي نغربلهم، ضروري نغربلهم. ومن بعد غادي نضيف الدقيق جوج كيسان ونص. هنايا كنزيد شويه بشويه. وفاش كنخلط بداك الطراب اليدوي كنحاول ما نخلطش بالزربه، انا هنا غير حيت مسرعه المقطع في المونتاج داكشي اش كيبان لكم كنزرب باش ما كينزل لكمش داك البيض، يعني كيبقى القوام ديال الكيكه طالع يعني منفوخ ماشي كيهبط. صافي هنايا كنبقى مستمره على هاد الطريقه، كنزيد شويه بشويه شويه بشويه. المهم غديروا جوج كيسان ونص بالحساب. خديت داك المول هكا الدائري اللي فيه ديك الحفيره في الوسط، دهنته بشويه ديال الزبده وشويه ديال الدقيق هكا باش ما تلصق لياش الكيكه. وغادي نخوي فيه الخليط. هذا هو القوام ديالو كيف ما كتشوفوا، راه كيجي ما ثقيل ما خفيف، يعني درت جوج كيسان ونص. صافي غادي نخوي فيه الخليط ديالي، كنهز هكا يدي الفوق باش كيخرج منه هكا داك الهواء اللي فيه. وغادي نخليه هنا غير واحد شويه، هكا واحد شويه وصافي. غادي نزيد عليه واحد المعلقه صغيره عامره ديال الكاكاو، وغنزيد عليه معلقه ديال الماء باش هكا يخفف ليا الخليط ما يبقى لياش ثقيل. صافي وكنخلطوا. هذه غير كاضافه، بغيتو تخليوها هكا كامله بيضه عاديه بالنكهه الليمون والفاني ودانون، صافي بلا ما تزيدوها الشكلاط، ولكن هو كيعطيها مذاق. صافي غادي نخوي عليها من الفوق وغندخلها للفران. انا كندخلها للفران بارد، كنقص عليها مزيان باش كطيب في المهل على خاطرها حتى كتنفخ، وكنهبطها كتحمر من التحت. وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديالها، كتجي غزاله وكتجي طالعه. انا كنوريها لكم من الوسط باش تشوفوا العلو ديالها. وعاد انا راه المول اللي درت راه كيهز لي 8 د البيضات، يعني كون درت المول الصغير راه كتجي طالعه على هكا. عاد نخرج ان شاء الله في العشيه ناخذو. وصافي هنايا دهنتها بشويه ديال الكونفيتور ديال المشماش، ورشيت عليه هنايا شويه ديال الكوك. وصافي وغادي نغطيها هنايا في هاد البواطه، كتبقى رطبه وفتيه. انا غنحلها لكم من الداخل، شوفوا غير التقطيعه فاش كنقطعها الموس كيهبط عليها بحال لامبومبي، كتجي غزاله ما معجنه ما مدقصه ما حتى شي حاجه. غير تبعوا يعني الطريقه ديال الخدمه ديالها، لان بزاف البنات كيقولوا لي ما كتصدقناش الكيكه. وحتى الطريقه ديال الطياب، يعني ما تجهديش عليها البوطه دغيا كتطلع وكتبقى خضراء من الداخل كتجي معجنه. نقصي عليها تماما، خليها طيب على خاطرها. وهنايا كيف ما كتشوفوا ها هي راه كتجي رطبه واسفنجيه. ونتمنى ان الفيديو ديال هذا النهار يكون نال الاعجاب ديالكم، والى عجبكم ما تبخلوش عليا باللايك والبارطاج مع الاهل والاحباب والاصدقاء ديالكم. وبسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.